سؤال النهاردة من الولد عنده 16 سنة، بتقول ابني طفولته كانت هادئة جدا، بيذاكر كويس وبيسمع الكلام وبيحترم الجميع والكل بيتحاكى على أخلاقه الحسنة. لكن من شهرين تغير مرة واحدة، أصبح عنيف وعنيد، ما بقاش يسمع الكلام، يسمع كلام كل الناس ما عدا كلامي أنا وأبوه، وبقى عنده صحاب على الفيسبوك ما نعرفهمش وبنات وحاجات كده. يعني ابني في سن خطير، اتصرف معاه ازاي؟ عادة يا جماعة لما بنشوف ولد كان كويس قوي وفجأة اتغير، غالبا بتكون في حاجة حصلت خلته يغير سلوكه بالشكل ده. 16 سنة ده يعني داخل في المراهقة بقاله 4 5 سنين. عارفة لو بتقولي لي عنده 11 سنة مثلا كنت هقول لحضرتك ده التطور الطبيعي بين الطفولة والمراهقة، وكل ما بتكون الطفولة هادئة وجميلة زي طفولة ابن حضرتك كل ما النقلة للمراهقة دي بتكون صدمة لينا احنا كأهالي، لان فجأة ابني اللي كان كل الناس بتتحاكى على اخلاقه وعلى ادبه وعلى جمال صفاته بقى مستفز وعنيد وما بيسمعش كلامي وقافل على نفسه اوضته وقاعد على الموبايل طول النهار والليل. لكن 16 سنة ده يعني مراهق بقاله شوية، فانا اتصور ان في حاجة حصلت من شهرين هي اللي خلته يغير اسلوب التعامل معاكوا بالشكل ده. وفي نقطة في كلام حضرتك لفتت نظري، بتقولي بيسمع كلام كل الناس ما عدا انا وابوه. دي ممكن تكون علامة ان من شهرين حصل حاجة منكم ضايقته وخلته، انا اسفة، يقلب عليكم بالشكل ده. فلو مراهقته كانت عادية ومسالمة وما فيهاش اي انحراف سلوكي شديد، لكن من شهرين بس اتغير بالشكل ده، ادعو حضرتك وباباه ان انتوا تتكلموا معاه بالراحة وتعرفوا ايه اللي حصل خلاه يتغير بالشكل ده. سلام عليكم.